ايه ده يا براعي اللي انت بتعمله ده؟ ما تهدى يا راجل. انت عمال تشفط في البيت تشفط في البيت يا عم، ارحمني. انا لسه ما جبتش باقي الاكل، بحط شويه لبن وشويه ميه وانت شغال الله ينور، عمال تلقط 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 في البيت. اشرب يا راجل اشرب، اشرب انا بغذيك، معرفش انت هتدخل لحد امتى. يا سعديه ارحميني بقى، يا سعديه انت كل شويه بصلي في الاكل. ده انا لسه ما خلصتش وانت خلصت الاكل كله. حرام عليك، انت الاكل ده كله بتوديه فين؟ هو انت المكرونه بتاكلها بالشكل ده كده؟ انت خلصت الطبق وانا لسه بقلب يا راجل. يا راجل ارحم نفسك شويه. انت في ايه؟ انت عامل زي البلاعه، بتدوس على طول على طول على طول كده. طب ارحم. ده انا لسه ما شربتش كوبايه اللبن وانت لقيت البيت كله بتاعي، ولقطت البيت بتاعك، وشربت اللبن بتاعي كله وبتاعك مش عارفه. شويه شويه هتاكلني. لا كده كتير. شفطت الطبق على بق واحد، ما بقاش